السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فحول for fun. اليوم خوتي عيد الحب، حنا ما نحتفلوش به على كل حال. واش راح ندخلوا التيك توك الجزائري ونشوفوا يعني الفيديوهات اللي يتعلقوا بهذا العيد اللي هو تاعهم ماهوش تاعنا. حنا مسلمين الحمد لله، ما نحتفلوش. حنا ديما يعني نحتفل ديما، يعني الحب بيناتنا، زعما ما نحتاجوش عيد باش نعبروا فيه الحب. انا نحبكم يعني ديما خوتي، اشتركوا في قناة ونزيد نحبكم كثر يعني. صاي خوتي، حين نبداو. شوفوا خوتي، اذا شفتوا حاجة cringe ولا انا نحاول ما نضحكش، لانه حنايا نديرو في التحديات تاع الضحك، فراح تستمتعوا. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس ويبداو. ما نطولش عليكم، let's go. OK، 14 فيفري. في 14 فيفري الا جاب لك سلسلة معناتها راكي كلبة عنده. وإلا جاب لك ريحه معناتها ريحتك خانزة. واذا جاب لك ساعة معناها راه يجوز بيك الوقت. وإلا جاب لك دبدوب معناها انت بزة وصغيرة في عقلك. واذا جاب لك خاتم معناها راه يحشي لك ويقول لك مرتي وماما ولادي. واذا جاب لك شيكولا معناها انت جيعانة. وإلا طفرت وما جاب لك والو معناها ما يحبكش اصلا. تحت شعار يا نلعب يا نحرم، يا نكون en couple يا تولو كاع les célibataires. صاي، شوف، في الاول جابها، في الاخر قعرها قعرها من الاخر. وعلى كل حال خوتي، اللي يحبك يجيك يخطبك من دارك اختي، من الاخر يجيك عند باباك وامك يقول لك حب نخطبك، حب نديك، نحبك قدامهم من الاخر. ما كاش يجي يحشي لك والشيكولا ومنا حبيت واحد اخويا روح خطبها من الاخر. تبقى تمسخر بيها والحب والشيكولا والغيب، راني الغيب تاني. المهم ما نحكيوش بزاف، خلوني ساكت. ال 14 فيفري حرزي، attention، يديرها بك الشيطان ولا يديرها بك هو الشيطان اللي كبير ويقسم لك الترم. بابا بوي. حرزي. طيب قول لي برك كيف ما تضحكش مع الشعب هذا، يا زعما توقعتو يهدرها. حرزي حرزي، ولا يعطيك كاش ما تاكلي، يعطيك هذيك الهيلتي ولا بعيد الشر مانيش عارف شي يصرا فيك، ولا ويلعب بك الشيطان ويديك للفيرما يقعرك. راكي فاهمه؟ تسمى اللي تعرفي ما يحشيها لكش بكاش cadeau شباب ولا كاش خاتم، لا بغى يعطيك كاع diamant حرزي. كاين شيرات هنايا تعطيهم خاتم تاع 1000 فرنك هذاك تاع الزنك، يديهم للفيرما يتقبلهم. حرزي يا خلا دار امك حرزي. وراه البرد 14 فيفري، الحمد لله اسمه مزيان، شغل ما راش كاين البرد بزاف زعما. حرزي رد بال، قول لها ارواحي من راني البرد، راه نديرو شوية، نديرو نلعبو غلاشه. خوتي والله عنده حق، يعني تحياتي ليك خوتي، يعني ما نحشموش في المواضيع هذه وش تولهوا خوتي. انا نصيحة، هذا الفيديو هذا نصيحة ونضحكوا في نفس الوقت. قلت ما نضحكش، ضحكوني لا غالب، في الاول ضحكوني ولا ضحكوني، لانه خوتي انا يعني الهدف تاعي كون نضحك تطلبوا مني نتوما حاجة ونديرها في شكل فيديو شغل تحديات، وفي نفس الوقت يعني message نوصله لكم نتوما البنات اخواتي واخواني OK هذا باين يضحك 14 فيفري، ان شاء الله ما نضحكوش. هيا let's go. هتعملي ايه في الفالنتاين؟ معرفش. يعني هتجيبي هدايا لحبيبك، لمامتك، لصاحبك؟ مش حبايب. خوتي اول بالكم اول فيديو يعني بديت نضحك هكا في المقدمة، بالك عيد الحب يضحك صح. غدوه اللي ما يجيبش livret famille او ما يجيش يدي ال cadeau تاعو من الاخر. والله هي شوف تحية ليك، شوف منا حتى لو راك ساكن normal تقدر تعبر على الحب تاعك. مزوج ماركي ما نحتفلوش اصلا بالنهار هذا، اللي يحب مرته يحبها ديما، مش شرط 14 فيفري. حبيبي عيد الحب قرب، شو حتجيب لي هدية؟ طب ليكي حبيبتي، انت عطست اليوم شي؟ ايه عطست، ليه؟ اه والله عطست وخبيت علي. طيب okay، كل شي بيناتنا انتهى. اكد لي برك على ال paquet Gauloises يعني اللي جبتو من ذاك ال cadeau تاع القلب، تهلات فيه يعني خوتي. بصح انا هذا ما يشجعش، انا مش كنشجع فيكم. بكره عيد اللي ما بينذكر اسمه، شو اسمه فتاة؟ عيد الفالنتين مدام. ايه عيد فالنتاين اي الحب، وهذه البدعة الجديدة على منطقتنا. بكره عيد اللي ما بينذكر. صحيتي، يعني هذه قاعدة تحضر ما لا علاقة وقالت لها بدعة، هذه بدعة خوتي اخترعوها برك به يركبوا لنا واحد الفكر هكا، ربي يعافينا منه خوتي. بصح الاخرى يعني توسوست لها شغل عبرت لها هكا الفالنتاين. شو عيد الفالنتاين مدام. بما انه 14/2 قرب، يعني عيد الحب قرب، يعني ينعاد عليك يا اميرة قلبي، ينعاد عليك يا عيوني، يا نبضي انت، كل عام وانت حبيبتي، كل عام ونحن سنة ورا سنة اقرب لبعض، كل عام وانت مرافقتيني كل الدرب، انت حبي الاولي وانت حبي الاخير، حبك لتخلص الدنيا. خوتي والله يعني هذا التعبير هذا يعني نقدرلوش انا يجي ولي يجيني cringe والله صراحة، مع كل احتراماتي خوتي، يعني والله ولي يجيني cringe، يعني اليوم ولا خارج ولا في باقي السنة ديما يجيني cringe. واحد السينة كنت نسمع واحدة تقول لي هكا برك تشوف دخلت في بعضايا والله صح. اعلم أيها الزوج أن الإنفاق على زوجتك شيء والإهداء شيء آخر، فاحرص على إهداء زوجتك أي شيء حتى لو كنت تراه صغيرا سيكون في عين زوجتك كبيرا وقيما، فالهدية من أسباب الحب والمودة. شتو خوتي، شتو الحب ديما خوتي اللي حب يهدي زوجته، حنا نحكيو على الزوجات، اللي حب يهدي حاجة ديما يهدي خوتي. كل يوم تجي من الخدمة، علاش انت كبير انا صغير ننصحك normal، يمكن قادر واحد قل عليا ينصحني normal، جيب لها وردة في الراحة. انا ما نشتيش يعني الامور هادو، بصح نقدر ننصح واحد نعرف ننصح، بصح ما نشتيش لي ينصحني. تلعبها راك مهبول شغل. تعمل ايه في الفالنتاين؟ ايه؟ تعمل ايه في الفالنتاين؟ انا ما اعرفش على البلطنطاين اللي هتقوليه زي قولي ايه؟ عيد الحب. ايه؟ عيد الحب. هتعمل ايه في عيد الحب؟ في عيد الحب احب امي واحب ابوي بس. So easy so simple خوتي، اطال الله في عمر والديك، امين يا رب. انا نهار عيد الحب. بارك عواشرك. عارف اليوم شنو كاين؟ شنو كاين؟ شنو كاين؟ كورونا. لا ماشي الكورة. وعلاش انا قلت لك بارك عواشرك؟ الله يبارك فيك. عاشوره. اليوم شنو هو اليوم بالضبط؟ اليوم الحد. اليوم الحد. اليوم ماشي الحد. وش هي اليوم؟ اليوم الحد. اوه خوتي لقيت لكم فيديو قوة، الشيخ شمس الدين قال لك يقصف عيد الحب، تابع الفيديو تشبع ضحك، ماذا بينا اخويا؟ في عيد الحب، وش من عيد الحب يا رحم بابك؟ بركونا من هذه الهضرة، وش من عيد الحب؟ الفلفلاوي ديال 18000، البطاطا طلعت 9000، البنزين زاد بالنص، الكرا زاد، الماء زاد، الكهرباء زادت، الناس ما يشلحقها، وانت قاعد في عيد الحب، عيد الحب يا سبحان الله، عام كامل وبعد ما ينهار زعما يحشي وردة حمراء لمن؟ للمرأة، وهي ديك المرأة عام كامل هو مسود لها سعدها. الشعب تاعنا عام بكل ما يحبش مرتو، في عيد الحب يدار يحبها اخويا. هذا هو خوتي الفيديو اللي قلت لكم، هذا يعني شوفوا كل عام يخرج الفيديو هذا، كل عام يحطوه، كل ما فاه قال كل ما يقترب عيد الحب نطلع الفيديو هذا يقتلني بالضحك. هذا هو خوتي ديما الفيديو ده يطلع. 14 من كولان الأول يحتفل العشاق بعيد سان فالنتان أو عيد بضاد، وتختلف أساليب التعبير فيه من شوكولاتة وورد وقرنفل أحمر وأصفر، فمنهم من يقول je t'aime، ومنهم من يصيح إيش لبيديش، وآخر يهمس te quiero. وتبقى العبارة الأكثر رواجا في هذه المناسبة هي عبارة I love you، أو كما يحلو لأشقائنا في الخليج أن يصيحوا بحبتش. كما تتفاوت سمة الهدية كل على حسب، ها الذي يقدم سيارة quatre-quatre، وها الذي يكتفي بإرسال message happy Saint-Valentin. أما من كان على قد الحال فإنه يكتفي ب bip معناه إنك على بالي، ومهما كان حجم الهدية فإن المهم هو le geste. قالك اقترب عيد الحب يحتفل بصمت فهناك سناكر يتألمون. مانيش نتألم، بالك غير انا اللي مانيش نتألم. روح انت تتكلم جد. انت. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. انا مانيش نتألم يا خويا، انا والله عادي يعني مستراح، دراهم في جيبي، نحب نشري نروح نشري، نحوس على الدراهم انايا. راني نخدم بعد، الناس تحتفل برا وانا راني نخدم لكم في فيديو لهنا. الحمد لله خوتي، الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به غيرنا. خوتي في النهاية حبيت نختم لكم بواحد الآية: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. خوتي هاد الامور ما همش تاعنا، ما نحتفلوش بها من الاخر. انا حبيت ندير فيديو نضحكوا فيه، في الاخير نعطيكم نصيحه ليكم وليا ولجميع الامه الاسلاميه ان شاء الله يا ربي. الحب حنا مسلمين وصينا الاسلام يكون حب بيناتنا من اول، قبل ما يعرفوهم الحب هذا. وش هو النهار هذا اللي داروه 14 فيفري يصرى فيه العجب كما نعرفوا تعرفوا نتوما تاني. حاولوا نقصوا خوتي، واذا لقيتوا واحد هديوه برا دوكا تولي بالصقله بالضرب من الاخر، نلقاكش واحد تشوفوا زي ما هيا في الامان.